بتي رجعنا وياكم بعد سماعنا لهذه الأغنية الجميلة للفنان كريم حسين بعنوان مرات أطلب. أكيد ذاكرة الفن اليوم على الهواء مباشرة بالصوت والصورة مع ضيف الحلقة فناننا الكبير كريم حسين لأول مرة بذاكرة الفن وصوت الفرح. مساء الخير من جديد أستاذ كريم. مساء الخير عليك. الله يخليك، يا مرحبا بك. طيب نروح إلى اتصال آخر، تسمح لنا. مساء الخير. ألو، مساء الخير. يا هلا ويا مية هلا. تحياتي لك حبيبي، وسعيد كل السعادة لأنه القامة الكبيرة الرائعة، الزمن الحلو بيجنن أستاذ كريم حسين ويانا، كلش كلش مزدادين نور. الله يخليك. خليني يعني أوضح الصورة للأستاذ كريم. أستاذ كريم ويانا المستمع نور العزاوي. نور العزاوي مطرب وعازف أورجن ويعرفك حق المعرفة، يمكن حتى عازف لك هسه هو يذكر ما أعرف، وهو من الناس المصرين على وجود كريم حسين بهذا البرنامج. ما فك يا أختي، يعني ما فك يا أختي، ما انطانا مجال. يا حبيبي حبيبي أستاذ نور، شكرا لك ولذوقك. روحك حبيبي، أنت الأستاذ، أنت احنا تلاميذكم. استغفر الله، والله العظيم تلاميذكم، تعلمنا من عندكم كيفية التعامل مع المايك بالدقيق، يعني تعلمنا من عندكم شلون تكون أخلاق المطرب. الحمد لله. تعلمنا من عندكم الفن، تعلمنا من عندكم الذوق. لكن أنا أقول أحق الناس، مع احتراماتي لأخويا. ألو. نعم نور، نسمعك. أحق الناس اللي بمدرسة أستاذ محمد جواد أموي رحمة الله على روحه، أحق الناس هو بها كريم حسين. الله يخليه، أشكرك والله العظيم. نعم، الحمد لله. يعني بنسمع أستاذ كريم خلص سمعنا محمد جواد أموي. الله يخليه. يعني حقيقة. نعم. بنفسه طبعا، يعني بنفسه وبلونه وبجوه يعني. نعم. فأكيد طيب. أنا إلي عظيم الشرف وشرفت مرة من المرات انه عزفت لحضرتك يعني صاحب الحفلات يعني. اتشرف. يا ريت يعني، يا ريت انه تترك تليفونك، لان انا مرات امر في ضائقه احتاج عازف الاورج. جميل. يعني انت مو تخابر. نفس الموضوع صار ويا الست امل خضير، هم كانت على الهواء وهم رادت تليفون النور. التليفون موجود يم الاستاذ لؤي والاساتذه. ان شاء الله، ان شاء الله. تمام. واني يعني مو اعزف لك، اتشرف وتؤمر. حبيبي الله يخليك، الله يخليك. طيب. أنا سعيد جدا. نور، خلينا نسمع شيء بصوتك للفنان كريم حسين، شنو رأيك؟ تمام. بس طبعا وين يعني، أين الثرى وين الثريا يعني. حبيبي تسلم، تفضل. بعد اليوم تبدي يا زمان قصتي ويا أحزان، بعد اليوم ما من حق أجيب اسمك على لسان، زماني وياي ما كمل الله فرحتي بيك يا حيل، قدر مكتوب انسان، قدر مكتوب تنسان. الله. عاشر عاشر، ما شاء الله عليك. الله يسلمك يا حبيبي. عاشر ما شاء الله. وأنا حاضر توزيع أغنية، عزف، غناء بدون مقابل، وعد. لا حبيبي الله يخليك. الله يسلمك، شكرا شكرا نور. حبيبي اكيد اترك الفصل للاخوه الباقين. شكرا حبيبي، فرصه سعيده. شكرا للاستاذ لؤي، اكيد انا لحيت عليك هوايه. لا، واجبنا هذا وهذه سياسه البرنامج. واستاذ كريم بصراحه يطلبني الرجل، يعني انا يعني المفروض من زمان يعني نتيح هذه الفرصه له ولكل احبابنا يعني، وان شاء الله مو اخر مره تتكرر قريبا. شكرا. حبيبي يا هلا بك، شكرا شكرا. نروح.